الله عليكم متابعينا الكرام، خوتنا الجزائريين. فهم طبعا فتح المجال الجوي بأنه كذبة، وبأن الجزائر تكذب على الناس. فهمتوني كيفاش؟ الشعب قال الشعب اللي يفهم كلش، نظام البرتوش ونظام المخزن، اللي راه فاهم كلش وعارف كلش وفهمتوني شاف كلش. نظام البرتوش متابعينا الكرام، طبعا هذوك الاشخاص اللي راهم يدافعوا عليه، طبعا يلبس التيشيرت ديال المملكه ويعتقد صح بانه مملكه قويه، وانه حقيقه ما يحتاج المساعدات الجزائريه، وأن المساعدات راح تجيه من الدول الشقيقه والدول اللطيفه والدول الصديقه كما راه يقول. راح نحط لكم فيديو واحد من هذوك الجهه يشرح للناس فتح المجال الجوي الجزائري على الطائرات اللي تروح الى المخزن. انا على بالي باللي انت ما فهمتش، تاك حمار تما، فهمتني؟ مازال ما فهمتش. تبع الفيديو واش راح يقول، تبع. اسمح لي يا با حسان، راك فهمتي غلط. المجال الجوي الجزائري مفتوح على العالم كامل الا المغاربه، الا رويال اير ماروك. وحنا ما عندنا فين نمشيو. حنا ما غنهزوش المرضى ديالنا والجرحى ديالنا وغنديوهم شي دوله اخرى، وماشي حنا اللي غنمشيو نجيبوا المساعدات من شي دوله اخرى. يعني اللي بغى يجي عندنا مرحبا به، يدوز من فوق الجزائر، غير حنا اللي ما عندناش الحق ندوزو من فوق الجزائر. اما المساعدات، الناس اللي غادي يبعثوها لينا وعندهم الحق يدوزوا فوق الجزائر. يعني هادشي اللي قال تبون زايد ناقص. حنا ما عندنا فين غاديين، وماشي حنا اللي غنمشيو نجيبوا المساعدات، والمساعدات غتوصلنا من الدول الشقيقه والصديقه. اما هادو ما صديقه ما شقيقه. سير شوف الفيديو ديال العرس اللي كانوا دايرين البارح في الحدود ديال جوج بغال. العدس عدس العدس العدس. بون، الحاجه الاولى الحاجه الوحيده اللي انت راك صح فيها، انه الجزائر فتحت المجال الجوي على الطائرات اللي بغات تروح مباشره الى الزريبه. فهمت؟ وهذاك واحد سمو كوكو، ولا ما على باليش انايا، واحد البعير عايش في ما على باليش في وين، في فرنسا ولا، لعبها شاوي بصح ماشي شاوي، باسكو الشاويه ما يخونوش البلاد. هذاك باين اصلا ماشي جزائري، باين يماه مروكيه ولا تونسيه ولا ما على باليش انا يماه، ولا اصله ولا جدو منين، ولا وجدو باين كان حركي من الاخر. قال هم الجزائر كيفاش الجزائر راح تفتح المجال الجوي، يستهزاو بقرار الجزائر. قال لك كيفاش الجزائر تفتح المجال الجوي، الامارات تمر، تونس تمر. حبيت نقول لك واحد العفسه برك. تبان لك في السماء، تبان لك طريق كيما الارض يا البغل. في السماء كاين طرق في السماء ماشي كيما الارض. والطائرات التونسيه مثلا كي تحب تروح الى المروك، الجزائر راهي تعطيها ترخيص معايا. الجزائر طبعا كي الطائرات الاماراتيه كي تحب تروح الى البرتوش وتمر عبر الاجواء الجزائريه، راهي تحتاج ترخيص. فهمت كيفاش؟ هي تحتاج ترخيص، تحتاج الاوكي من الدوله الجزائريه. الطائرات التركيه مثلا ولا المصريه ولا اللبنانيه، اي طائره تحب تروح الى الجزائر الى المروك راح تمر عبر الاجواء الجزائريه. كي توصل ثم تمر بتصريح. انا راح نفهمك كيفاش الجزائر فتحت المجال، بسكن الله غالب واحد كيكون بغل وبعير ما يعرفش هاد الامور هذوما، معليش، لا عيب في ان نشرح له، ولا عيب انه من خاوتنا الجزائريين يبارطاجيو الفيديو باش يفهموهم. انا واش قلت لكم البارح؟ انا البارح حضرت قلت لكم يا خاوتي الجزائريين، الجزائر لم تفتح المجال الجوي تاعها للطائرات البرتوشيه باش يمروا. قال لك احنا ما ننقلوش الجرحى تاعنا والمرضى تاعنا في الطياره خارج المملكه. لو كان غير جيت تنقلهم بالطياره، لو كان غير جيت تنقلهم بالطياره، لانه رانا شفناكم كيفاش راكم تنقلوهم فوق الحمار وفوق البعير. لو كان غير جات الطياره برك، لو كان جات الطياره نقولوا معليش،
الدولة الجزائرية هي اللي غالطة، والدولة الجزائرية هي اللي السبب، والدولة الجزائرية اللي ماهيش مليحة، وكاع نورمال. معليش نقلهم في الطيارة برك، راكم تنقلوهم في الحمار، فوق الحمار مساكن، الله غالب عليهم، واش راه الله غالب. يا البرتوش، الطائرات الجزائرية والقرار تاع رئيس الجمهورية، الطائرات الجزائرية اللي راهي تمر عبر الأجواء، عفوا الطائرات الأخرى. يا أخي أنا شرحت لك، قلت لك أنه خطوط الطيران الأخرى مثلا الماليزية، أي شركة طيران تمر عبر الأجواء الجزائرية تروح إلى إمارة مراكش تحتاج إلى ترخيص، تحتاج إلى ضوء أخضر من طرف السلطات الجزائرية. طبعا انت راك لاعبها مثقف، وراك لاعبها سي وسمو، راك لاعبها هارب، راك لاعبها تعرف. على بالك باللي مثلا درك نعطيك مثلا طائرة مصرية رايحة للمروك، راح تمر عبر الأجواء الجزائرية، ما تقدرش تمر عبر الأجواء الجزائرية تروح في رحلة مباشرة إلى المروك، لازم لها ترخيص. الجزائر نحات لهم هذاك الترخيص، فهمتني؟ نحات لهم الترخيص وفتحت المجال، فتحت يعني الطريق اللي راهي تروح للمروك فتحتها بدون ترخيص. طائرة مصرية تمر، اللبنانية تمر، التركية تمر، الإماراتية تمر، القطرية تمر بدون ترخيص. فهمتني؟ نفهمك، على بالي مازال ما فهمتش. شفت أي طائرة تمر عبر الأجواء مثلا توصل الأجواء الجزائرية دير نداء، الاير فورس، القوات الجويه الجزائريه تتصل بالطائره تقول لها اعطيني مثلا، اعطيني الترخيص تاعك، الترخيص تاع الرحله ورقم الرحله باش تمري الى البرتوش. الجزائر الان ما تحاسبهمش، اللي يمر عبر الاجواء الجزائريه من الطيران المغربي، الطيران الاماراتي، القطري، ما على باليش انايا، اي خط يمر الا الخط الصهيوني طبعا، على بالكم هذه يعني اوبري، هذه من سبع المستحيلات. الطيران الصهيوني متابعينا الكرام راح يروح لفرنسا ويعاود يهبط للمروك، اذا طبعا راحوا لهم المساعدات. فهمتني؟ بس نتايا طق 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 بلا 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 ويتاكل فيك كاع غير تهدر، والمهم تخرج الجزائر باللي ماشي مليحه. طبعا هذا انسان جاهل له، بس ما عنده حتى معنى. دوك نحط لكم الانسان اللي يفهم مثقف في قناه طبعا عربيه يهضر على قرار الجزائر، والذي قال لك انه نشكر الجزائر على هذا القرار. علاش راح تقولوا لي الياس وش معنى الترخيص؟ الترخيص اللي تديه الطائره متابعينا الكرام يعطل طبعا حركه السير. الجزائر راهي حاطه في بالها انه الدول العربيه راح تدير جسر جوي بين مثلا مصر والمغرب، بين الامارات والمغرب، طبعا امارات مطبعه، قال لك ما زعما ما تخليش البراتيش. الجزائر حاطه في بالها انه راح يكون هناك جسر جوي بين مثلا قطر والمغرب، بين تونس والمغرب. الجزائر حاطه في بالها انه نحات الترخيص من اجل تسهيل عمليه الوصول الى اولاد القاف، البراتيش اللي ما يستاهلوش طبعا. خلونا من اقليم الريف مساكن الله غالب عليه. والعودة إلى نقطة أنكم تنقلون مرضاكم بطائرة خاصة إلى الخارج، هذه من سابع المستحيلات، هذه في المنام يا البرتوش وما ديرهاش. بس حنا رانا شفناكم كيفاش راكم تنقلوا في الموتى ديالكم، ماشي حتى المرضى. فهمتني؟ المرضى راكم تقتلوا فيهم مساكن، ربي يرحمهم وربي يشافي المريض وربي يرحم اللي ماتوا. المخزن راهو يدير كوارث في الزريبة، ولا أحد يتحدث ولا أحد يتكلم، وانتايا جاي تنتقد وتهضر وتقول لهم باللي الجزائر راهي ما فتحتلناش المجال الجوي. الجزائر ما تفتحلكش المجال الجوي ديالها، الجزائر ما تفتحلكش المجال الجوي ديال الطائرات البرتوشيه باش يمروا، بس هذا قرار سيادي. فهمتني كيفاش؟ وحتى الدولة الجزائرية واش قالت؟ فتحت المجال الجوي تاعها للمساعدات اللي راهم رايحين للمروك. افهم يا البغل، المساعدات. انا ديجا البارح قلتها لك، قلت لك ماشي الجزائر فتحت لك المجال الجوي باش تطلع وتهبط بالطائرات الصهيونيه ديالك، بس حنا الجزائر علاش قفلت لك المجال الجوي يا البرتوش باش نفهمك، بس على بالي بغل يا البرتوش. الجزائر علاش قفلت لك الطيران والرحلات الجويه؟ بس على بالها باللي البرتوش يستخدم او الصهاينه يستخدموا طائرات الملكيه المغربيه بترقيم مغربي
باش يتجسوا على الجزائر أثناء المرور فوق مجالها الجوي. وهذا ما رصدته الجزائر في 2000 قبل طبعا غلق المجال الجوي. رصدته طبعا أجهزة الرادار الجزائرية بأنه كاين أجهزة تجسس راهي تمر في طائرات مدنية تنقل الشعب البرتوشي، مثلا تروح إلى مصر ولا تروح إلى لبنان ولا تروح إلى تونس ولا تروح إلى فرنسا مثلا، تمر على الجزائر. هناك أجهزة تجسس إسرائيلية وصهاينة كانوا ثم يمشطوا الجزائر ويحاولوا يشوفوا وش كاين في الجزائر، لأنه قلت لك حتى الأقمار الصناعية الآن ما تقدرش ترصد المواقع العسكرية اللي فيها الجزائر. ليسونسيال هذه أمور انت البرتوش ما تعرفهاش، انت تعرف غير العدس واللوبيا وتاكلهم هذا ما كان. السلام عليكم، بارطاجيو لنا خوتي، بارك الله فيكم. أخيرا، كانت هنالك عديد من الدول أبدت استعدادها لتقديم يد المساعدة للمغرب، وبالفعل تحركت أطقم من تركيا ومن تونس حتى الآن على الأقل. هل لديك أي معلومات حول وصول هذه الفرق إلى المغرب؟ الملاحظة التي كما قلت وأعيدها، هناك تضامن غير مسبوق عبرت به مجموعة من الدول، لا العربية لا الدولية، وكذلك عبرت عن تقديم المساعدة، حتى أن رئيس الوزراء الهندي في افتتاح القمة العشرين التي كانت منعقدة اليوم عبر كذلك عن تضامن رئيس أمريكا بايدن. في الدول العربية كانت كذلك مصر، السعودية، قطر، وحتى هناك مبادرة مستحسنة رغم الخلاف الواقع ما بين المغرب والجزائر، إلا أن الجزائر ارتقت بأن تفتح الخطوط الجوية لتسهيل هذه المساعدات. فنحن نشكر من جانبنا كإعلاميين وكنشطاء هذا الدور التي قامت به الجزائر من أجل إيصال هذه المساعدات إلى الشعوب أو الشعب المغربي الشقيق. فهذا لم يفاجئنا أولا كشعوب، لأن دائما هناك